انت شو مبقي الحكي على لساني للناس بالحمام؟ انا عقيد؟ شو بدي احكي على لسانك انا؟ انا بدي جوزك بنته لابو حاتم وغصبا عن ابوها. انا قايل هيك يا عقيد؟ ايه انت قايل هيك، لكن انا ان شاء الله بينقطع على لساني من شرشه اذا حكيت هيك شيء. لكن شلون وصل الحكي لابو حاتم وعلى لسانك انت خص نص؟ ما بعرف يا عقيد، ما بعرف، بس الله وكيلك انا ما حكيت، وكيل السماء والارض، هذا المصحف الشريف اللي احلف لك عليه. رح اجيب لك المصحف مشان تحلف عليه. بحلف، بحلف والله بيشهد علي اني ما حكيت. فتحي. مور عقيد. اندهلي لمعتز ورياض وخاطر على السريع. بأمرك. طاهر. حليف. واللي بيحلف يمين كاذب يا ويله من الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. العقيد أبو شهاب بده إياك ضروري. هلا؟ هلا. ايه وجه. السلام عليكم. السلام. شو اخي لهلا ما خلصتوا؟ يلا على راسي اخي، تكل بس. عم تبكي مثل الاولاد الصغار لك عبدو؟ ظلمتني يا عقيد، ظلمتني. انا ما ظلمتك. شرفوا شباب، شرفوا، تفضلوا. مور عقيد. عيونك خالي. امر عقيد. بتروحوا بتجيبوا لي جوزها الحميماتيه هدول اب طافش واب درباله، بتشحطوهم شحط لعندي لهون. بتعرف بيته؟ انا اللي بعرفه. حاضر عقيد. يا حيف على الرجال تبكي. اذا من كلمتين حكيناهم معك صرت تنشق وتشهق بالبكي. بكره اذا اخذوك الدرك شو بتساوي؟ تنطف بشعرك وبتولول مثل النسوان؟ هي اذا ما كريت كل اللي ببطنك علينا ولمونا من الحاره واحد واحد. خسو عقيد، بس الظلم بيقهر. انت رجال ولازم تتحمل، تحكي وبتدافع عن حالك، مو بس هيك ناتع لي طول وعرض على الفاضي. خليك مثل ما بعرفك لك عبدو، خليك رجال، لا تخليني غير رأيي فيك. أمرك عقيد، لعيونك. هلا عند العقيد تعرف شو بدنا منك. انت سمعته لعبدو عم يحكي الحكي بالحمام ولك ابو دربالة؟ ايه. انت سمعته عم يحكي هيك ولا؟ لا لا لا، ما سمعته، ما سمعته. ليش الكذب؟ الكذب حرام عقيد. لكن منين جايبين هالحكي انت وياه ولا؟ هو عم يحكي للناس هيك عقيد. هو عم يحكي ايه؟ عقيد انا حلفت لك. مين هو اللي عم يحكي ولا؟ لك احكي احسن ما طربق الكشه كلها فوق راسك انت وياه. ولك احكوا. من ابو غالب عقيد، من ابو غالب. من مين؟ الله وكيلك من ابو غالب. يا ابو غالب النسلة. ولك هالكلب ما بيغير عادته، ما بيغيرها، ما بيغيرها. وشو له مصلحة ابو غالب يحكي هيك حكي؟ ولك جاوب ولا جاوب. ما بعرف، ما بعرف عقيد، الله وكيلك. بس حكى لنا هذا الحكي بالحمام بجواري. الله وكيلك عقيد، الله وكيلك. عبدو، لا حول ولا قوة إلا بالله. روحوا الحقوا لعبدو، شوفوا وين راح، عوام على السرير. وانت وياه ولا؟ إذا بسمعكم تاني مرة عم تحكوا شي على لساني أو على لسان حدا غيري من أهل الحارة، بدي انسلكم جناحاتكم نسل، فهمتوا ولا لا؟ فهمنا عقيد، فهمنا. يلا طيروا من خلقتي انتوا الاثنين. لعنة الله عليكم. ولك يا واطي يا خسيس، ولك يا واطي يا كلب، يا صرماية انت، يا صرماية، ولك اخرب انت تفوت علينا يا نص. ولك ريكو، ريكو، خبطوه، خبطوه. انا انت وياه ولا؟ جايين تحاموا لك وزويل؟ ونحامي له منكسر اكبر راس بحارتكم ولا؟ عملوا له الاسم 6 شهور برات الحاره. لك ما فشرتوا لك؟ حق يا عقيد الحق، الشباب علقوا مع حارة ابو النار. معتز، اتركوا له الحكم. سيدي رجال حارة الضبع فاتوا على حارة أبو النار. ليش فاتوا عليهم؟ سيدي قال هاجمين عليهم. بقى شو نعمل نحن؟ مثل العادة اتركهم يفوتوا وفشوا خلقهم ببعض، بعدين نحن بيجي دورنا. ايه امرك سيدي. رجال حارة الضبع دخلوا على حارة أبو النار، معناها شغلة كبيرة صايرة بيناتهم. ضب شبريتك أبو النار، أنا مالي جاي خاني. مو العقيد أبو شهاب يلي بينسى المعروف وبينسى الإيد اللي انمدت له هو وأهل حارته، بس بنفس الوقت مو العقيد أبو شهاب يلي بيقبل حدا من أهل حارته ينهان وهو واقف عم يتفرج من أي مخلوق يخلق. وفهمك كفاية أبو النار. سلام. يلا يا رجال. طحشة اللي طحشها عبده على حارة أبو النار كانت غلط بغلط. يعني هو هيك علقنا بمشكلة كنا بغنى انه تصير معهم او مع غيرهم. لكن يضروه قتلة بنص حارتهم اخي. عبده غلط يروح لعندهم برجليك يا ابو قاسم. شاب بده يقص له لسانه لابو غالب على الحكي اللي حكاه على لسان عبده، وانا بقول يستاهلها هو وكل واحد وقف معه اوله ابو النار. شو هالابو ابو غالب هاد؟ فوتناه على حارتنا ليسترزق فيها، رمى بلا بين الناس ولا بهدلني بين رجال الحارة، وفوق هاد فوتني على المخفر بسببه، وابو النار قال حميله، قلعني من حارته وما رضي يسمع مني. ايه من وين نجم عليهم يا قاتل يا مقتول؟ نحن مشكلتنا كلياتها مع ابو غالب وبس. لو واحد بيناتنا راح لعند ابو النار وقال له شو صار كانت انتهت برضه. حاكم فاضي يا ابو حاتم. لا مو فاضي يا ابو قاسم، نحن هلا بوقت لازم نكسب كل العالم، بدنا ناس توقف معنا وتناصرنا، ومو بحاجة نزيد عدوينا عدو. يعني ان شاء الله ناوي تصالحه اخي؟ ايه ناوي صالحه، بس مو هلا. ليش مو هلا اخي؟ ليش؟ قوم هلا وصالحه، قوم.